حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل في هذا الشيء. وش صرا؟ شجرة وش داروا لنا فيها؟ داروا لنا الدواء تاع الحشيش يقتل الشجر. احنا هنا منطقة الانتاج تاع الشتله، نتعبوا عليها الشجرة كامل، والشتله هذه داروا لها دواء تاع الحشيش يبسوها لنا كامل. ارواح شوف شوف، يبسوا لنا هنايا، يبسوا لي هنايا الشجرة تاع الخوخ، تاع التفاح. الحسد وين يلحق؟ يلحق وين باه يضروك حتى في الشتله. وهي الارزاق بايد الله، ربي هو اللي يمد الرزق، بيد ربي الرزق اللي يمدو. بصح بات تلحق بات يبسوا الشجرة هكا، grave، والله غير grave. شوف، داروا لها دواء تاع الحشيش هنايا، كتلوها لي هنايا. زيد من هيك في التفاح. علاه يقول لك علاه يوجد الشجرة هكا ولا la quantité هذه ولا؟ بصح normal. احنا انا هذه عندها عامي كانت عندي planche، بيد ربي كي جات من عند ربي ما درتش فيديو. نهار اللي ضرب لقمت الشجرة وضرب الريح ويبست الشجره، عندها واحد العامين ما درتش فيديو، ما هدرتش وكمان، parce que جات بيد ربي. بصح كي تجي ما عند العبد تضرك. كاين عباد هنا كامل يهضروا، معليش، يقولوا ماجد يجيب منا الشتله ومنا هكا. ما jamais هدرت فيديو، انا ما نهضرش parce que الحمد لله الشتله تاعي مبيوعه كامل، الحمد لله، هذه رزق ربي. وزيد حاجة الثانيه، معليش، قول ربحت المجيد وبيع باسمي، normal، بيع باسمي باللي شريت علي انا نشري عليك وتبعت رزقك وتبيعه باسمي، معليش. بصح باه تلحقوا تيبسوا لي الشجرة هكايا وتحرقوها كيما هك كيما هك. انا هذه ال porte-greffe جايبها من الخارج، مع التالي تحرقوها لي هكا. نقول لكم حسبي الله ونعم الوكيل، وربي يخرجها لك في صحتك اللي درت هذا الشيء. والله غير ربي يخرجها لك في صحتك اللي درت هذا الشيء. parce que علاه يا سيدي؟ انايا هذه فانيك، هذه يروح اللي يقدر يقتل شجرة يقتل روح، normal، يقتل انسان يقتله. المهم انا درت لك هذا الفيديو هذه المره، وراني هذا الانسان هذا اللي الحق اللي بدا يدير هذا الشيء، هذه تخرج لك في صحتك ان شاء الله. ما نزيد نقول لك والو، حسبي الله.